صل على المصطفى حبيبنا محمد عليه السلام. اللهم صل على المصطفى حبيبنا محمد عليه السلام. أنا عبد رب له قدرة يهون به كل أمر عسير. أنا عبد رب له قدرة يهون بها كل أمر عسير، فإن كنت عبدا. نقول لهم مرحبا بكم bien sûr، وهذه المبادرة حسنة مليحة. نشكر كامل اللي واقفين على الحفل هذا تاع الاختتان الأطفال. إن شاء الله في ميزان حسناتكم إن شاء الله يا رب. ونقول لكم إن شاء الله رمضان مبارك. إن شاء الله نبقاو كما يقول لك على حساب قلوبنا بيوضة إن شاء الله كاع. صحة رمضانكم. اليوم رانا هنا في l'hôtel Emir بمناسبة تحية الأطفال إن شاء الله، وكثر خيرهم إن شاء الله اللي داروا هذه المبادرة. يعطيكم الصحة. كنت عبدا ضعيف. نستناك إن شاء الله. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي. نزوجهم إن شاء الله، وإن شاء الله شكرا على المبادرة. طيب، حضور سامي ورياض أو رياض أكد لي على رياض، رياض العزيز، هذا العزيز. مرحبا بكم وصحة رمضانكم، ان شاء الله تجوزوها مليحة وصحة عيدكم ان شاء الله. جات الملكة آوي آوي آوي، قولوا لي واش كاين. آوي آوي، قول لكم واش كاين. آوي آوي آوي. عشية على 5 ندخلوا كاع لدورنا، قعدة وزيد اللمة مع العائلة ملمومة. عشية على 5 ندخلوا كاع لدورنا، قعدة وزيد اللمة مع العائلة ملمومة. قول لكم واش كاين، قولوا لي واش كاين. آوي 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 آوي. عطوني تصفيقة كبيرة عليكم. Oh là là là. يبقى نحسب 3 نشوفكم ولا شاطرين. 1 2 et 3. غمضوا ودنيكم. ايوا ودنينا يتغمضوا. لا لا لا. Jamais شفتوا ولا داير les mèches. Les garçons. Très bien. حطوا يديكم. البنات. البنات. هيا شوفوا les garçons. كلكم هناك. البنات يا عمري على دوك الزواج سكموا. سبيل الدموع سبيل مريح. C'est la danse des canards, les gamins comme les loupards ont dansé ce gai refrain dans tous les trains. Il suffit de fermer son bec en mettant ses plus beaux secs, plier les genoux c'est bien, nous allons jusqu'au matin faire des coins. أنا يا صاحي كي تستريح، وبث الدعاء الخفي الصريح، يسعك الفضاء الرحيب الفسيح. سبيل الدموع سبيل مريح، تنهدى يا صاحي كي تستريح. وبث الدعاء الخفي الصريح، يسعك الفضاء الرحيب الفسيح. تاعنا هذايا نشكروا كاع المنظمين اللي نظموا هذه الحفله، يعطيهم الصحه، بارك الله فيهم، دايم دايم في المستوى، يعطيهم الصحه، ربي يقدرهم ان شاء الله. الى اللقاء. رمضانكم، معكم الشاب راسيم. اليوم رانا متواجدين في فندق شراقه بالامير، اوتيل الامير، بمناسبة اختتان الاطفال، ونشكروا هذه المبادرة الخيرية اللي راهم يقوموا بالعمل الخيري هذا، ربي يحفظهم والله يبارك. السلام عليكم خاوتي خياتي، معكم كوميديا زيتون ambiance. اليوم انا موجودين في l'hôtel l'Emir. نشكروا الاخت فريدة حلحال محمد على المبادرة هذه، ربي يجازيهم ان شاء الله. ونشكروا احلى احلى كاميرا مان، نقول لكم شكون؟ لا لا، نقول لكم لا لا لا، سمير اروى، fort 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 بزاف. ونشكروا الناس اللي عم يتبعونا في حصتكم الفقير، وراهي معايا، نقول لكم شكون زميلتي. السلام عليكم l'équipe، ان شاء الله تكونوا كامل bien، صحة رمضانكم، صحة شريبتكم. وحبيت نشكر فريدة حرحار غاداش على المبادرة هذه، يعطيكم الصحة، شكرا اللي فرحتوا هاد الدراري هذوما. نشكر ثاني يوسف من l'hôtel l'Emir، يعطيك الصحة، شكرا على الدعم اللي عطيتوه لنا. السلام عليكم، معكم الشيخ زكي. نشكر الممثلة القديرة فريدة حرحار على الدعوة، ومن بينهم بادر سمير اروى bien sûr، كامل اللي راهم مشاركين في هذه المبادرة الحسنة. نقول لكم يعطيكم الصحة على الحفلة هذايا وربي يحفظكم إن شاء الله. ان شاء الله يا رب. هذه عادة قديمة خلوها اللي فاتوا، خلوها اللي فاتوا. شوية ريت، شوية ريت، ريت، شوية ريت. وعلى اللي بيحبوا الله الله يا الله. السلام عليكم خواتي الأعزاء، صحة فطوركم وصحة شبابكم. معكم برايم موندر، comédien، caméra cachée وريحة زمان، l'émission اللي تشوف سلام TV. جينا اليوم عند اختنا فريدة حرحار، عندنا un événement، دارو دراري كما نقولوا صدقة جارية ان شاء الله. جاو كامل les artistes، ça fait plaisir. رمضان complet كنا مشغولين، اليوم تلاقينا كامل الحباب. جيت انا وجات الزميلة معايا تاع caméra cachée، journaliste والاعلامية ايمان قريت. Alors نقول لهم بلي يعطيهم الصحة اللي داروا هذه الالتفاتة، ان شاء الله في ميزان حسناتهم، ان شاء الله يشكرون وفي الجنة يحشرون. كولي pâtisserie. راني ناكل. صحتك. الله يسلمك. بزاف تحب ال pâtisserie. خوتي العز الغاليين، درت هذا الفيديو spécial باش نشكر فريدة عرحار، باداش، سمير اروى، خونا توفيق. احلى واروع événement، waouh، juste top des tops، ما شاء الله. كما فرحتوا الاطفال المعوزين، ربي يفرحكم ان شاء الله يا ربي، وراكم رابحين من عند خوكم اللي يحبكم ويموت عليكم، بلال باراكودا. مساء الخير عليكم. نقول لكم شكرا على هذه المبادرة، فريدة حرحار، باداش، سمير، توفيق، ما نسيتيش كامل les noms parce que الله يبارك راكم كامل، mais نعرفكم نتوما اللي دايما ديروا لنا هذه المبادرات اللي تعاونوا فيهم الناس. ميرسي يوسف ليمير اللي درتو عنده هاد المبادرة تاع الختان اللي دايما يفتح الابواب. من عند شاف نينا نقول لكم bon courage واجر عظيم ان شاء الله عند ربي سبحانه. نتمنى لكم كل الخير، وش راح نقول لكم ان شاء الله صحة عيد. السلام عليكم، معكم عبد الضياف. نشكر شكرا جزيلا لتوفيق. توفيق وباداش وفريدة حار المبادرة الطيبة في الشهر المبارك في ختان جمعي فرحوا يتامى هذوما، ربي يجازيكم ان شاء الله، كل عام وانتم بالف خير. السلام عليكم. نقول لكم صحة رمضانكم، صحة فطوركم، صحة سحوركم. رانا متواجدين اليوم في فندق الأمير بمناسبة الحفل الختان الجماعي اللي داروا خويا باداش وفريدة حرحار وتوفيق خويا العزيز. نقول لكم كان حفل في القمة في القمة في القمة، يعطيكم الصحة وشكرا على المبادرة الخيرية هذو، ربي يوفقكم للخير إن شاء الله، وعقبال العام الجاي إن شاء الله نفرحوا بولادنا كما فرحنا بهم هذا العام. مساء النور، مساء الانوار، صحة فطوركم، صحة رمضانكم. اليوم رانا متواجدين في فندق الامير كالعادة. فندق الامير اللي يحتضن الفعاليات والختان الجماعي. نشكروا يوسف بزاف بزاف على هذه المبادرة واللي يفتح البيبان كل الجمعيات، نشكروه بزاف بزاف، ونشكروا صاحبة الدعوة فريدة حرحار ومحمد باداش على الدعوة وعلى هذه المبادرة وهذا الختان الجماعي، نشكرهم بزاف بزاف ونقول لهم إن شاء الله في ميزان حسناتكم. ميرسي سمير، toujours سمير. السلام عليكم، نشكر فريدة حرحار ومحمد باداش، merci beaucoup pour l'invitation. الحفلة جات ما شاء الله، جات top de top، دراري كاع فرحانين، حاجة شابه، ربي يحفظكم، الله يعطيكم ما تمنى. حبيبه سمير يعطيك الصحة، ديما حاضر معنا، ديما ناشط معنا، وديما انت اللي تفرحنا في les photos وتفرحنا في التسجيلات هذوك الشابين اللي تبعثهم لنا، يعطيك الصحة سمير. مليحة. ça va ولا غير؟ واش ما في موجده des événements كاش ما راكي؟ قريب ان شاء الله كاين مفاجآت بزاف ان شاء الله. انتظرونا في الجديد مع سمير دائما الجديدة. صح، ونسقسيك سؤال دوك على المباشر، معليش، التليفون تاعك لقيتيه ولا ما لقيتيهش؟ ما لقيتوش، سرقوه. لا اللي دار بصحته. سمير يعطيك الصحة. سمير اسمع من التليفون. سمير والكاميرا، ربي يحفظك سمير. صاف طارق سمير. ça va bien، لاباس؟ Bon انت واش قولينا بالمناسبة هذه مع l'événement تاع اليوم؟ نقول لكم صحة فطوركم، وهذه مبادرة هايلة وإن شاء الله تولي على العام ماشي غير في رمضان. الله يا ربي. هذه هي، نشكروا سمير قبل. السلام عليكم، صحة فطوركم وصحة رمضانكم، toujours أنيس صلح معكم. اليوم رانا في فندق الأمير، كاين اختتان الأطفال. نشكر يوسف الأمير على هذه المبادرة اللي كل عام يوقف مع كاع الناس وكاع الدراري، يقولوا يعطيك الصحة بلا ما نساو خونا باداش وفريدة حرحال، ربي يكمل إن شاء الله وربي يوفقكم إن شاء الله، ورانا معكم toujours. Merci، شكرا وصحة صبركم. في ختام هذا الحفل نشكروا خونا يوسف، دائما يفتح لنا البيبان ودائما واقف مع الجمعيات وواقف مع اصحاب الخير. نقول لك شكرا شكرا بزاف بزاف يوسف، شكرا على هذا، يعيشك ربي يحفظك. راكي شابه الله يبارك. ربي يحفظك، شكرا. انا ماذا بيا لو كان هاد المبادرات هادو ما يكونوش غير في شهر تاع رمضان، يكونوا على العام، على العام ودائما، وان شاء الله Bien parlé ساره. زيدوا اكثر. مساء الخير وصحة فطوركم وصحة رمضانكم. المبادرات هادو انا بديتهم قبل رمضان، ما نكذبش على خاوتي هكذايا، دوكا راه نكمل غير في la suite، بديتهم في شعبان، هاي كمل في رمضان ان شاء الله ونختمهم في العيد ان شاء الله كاع كيما Bon السلام عليكم خاوتي، نشكروا باداش وفريدة حرحار و bien sûr caméraman سامر، وبالاختتام هذه نشكروا احلى احلى اخ الله يبارك، متواضع بزاف بزاف يوسف، ما تيماجينيش malgré شو الخير اللي عنده، ما تيماجينيش تقول هو البسيط فينا كامل. ربي يحفظك، الله ينور وربي يكثر مثالك. ما ديرش الحال وتبارك الله. لا لا الحال ما ندوش. نشكروا ساره، bon نشكروا ساره كاميرامان تاعنا اللي راهي معنا في حمل الفاقر و l'équipe اللي راه معنا bien sûr. زكي. السلام عليكم، واش حابين نقول لكم خوتنا، ربي يحفظكم ان شاء الله. نشكر الناس القائمين على هذه المبادرة الحسنة تاع اختتان الاطفال، كما قالت الاخت الزميلة تاعنا هذه المبادرة ان شاء الله تعم ماشي غير في رمضان، يعني كامل الاعوام ان شاء الله. ان شاء الله. وزيد بزيادة ثاني ما نساوش الاخ العزيز تاعنا يوسف، ربي يحفظه ان شاء الله، اللي يفتح لنا كامل الابواب ان شاء الله. كما حنا نقولوا ربي يقوي الخير ان شاء الله، وربي يزيد له في ماله ان شاء الله. والسلام عليكم. مساء الخير عليكم. واش نقول لكم؟ نقول لكم يعني في ختام هذا الحفل الخيري اللي كان يعني كان في القمه، كان في فندق الامير، نشكروا الجماعة كامل اللي شاركت في هذا الحفل، نشكروا يوسف اللي ديما سباق للخير وفاتح بيبان الخير. نقول لك ربي يوفقك ان شاء الله، وان شاء الله الملاقات مور العيد ان شاء الله نعاودوا نديروا هكا مبادرات خيرية. انت راك تفتح في البيبان وربي يفتح لك بيبان الخير ان شاء الله. مساء الخير عليكم. عليكم، صحة شريبتكم، صحة رمضانكم. اليوم حبيت نشكر الاخ يوسف على المبادرة هذه اللي دارها، يعطيه الصحه، merci beaucoup. وفي نفس الوقت حبيت نشكر بادش وفريدة حرحار، شكرا بزاف على المبادرة هذه، وان شاء الله ربي يقدرنا على فعل الخير ان شاء الله. السلام عليكم، صحة فطوركم، ربي يحفظكم ان شاء الله. هيا هيا روح، ريح، يلا هيا هيا روح، بسم الله، هيا يلا عاود. هيا ابدا ابدا ابدا. السلام عليكم، صحة فطوركم. هيا روح والله ولا قصر، هيا روح ريح، ثانية ثانية ريح، انا نقصر، هيا روح. السلام عليكم، صحة فطوركم. نشكر فريدة حرحار ومحمد باداش على المبادرة هذه، ونشكر خويا يوسف بزاف بزاف، ربي يحفظك. انا يوسف نعيطوا الدار كبيرة، ربي يحفظك والله يعطيك ما تمنى خويا. وانا كيف يعطيكم الصحة. سلام.